ايه يا بابا مال؟ ايه؟ مالك يا؟ شفت التعليقات؟ شفت الفيديو وشفت التعليقات وشفت الناس بتحبك قد ايه وشفت محبة الناس ليك يا حبيبي. محبة الناس دي كنز، لو ربنا بيحبه بيحبب فيه خلقه، وانت الناس بتحبك فلازم تكمل، لازم تكمل عشان الناس اللي بتحبك. ما تخليش حاجة توقفك، ما تخليش حاجة تعطلك. الحاجة اللي توجعك هي اللي تقويك وهي اللي هتوقفك. خليش حاجة تعطلك عن شغلك وعن محبة الناس دي، وانت هتقوى بمحبة الناس دي، هتقوى بوقفة الناس دي جنبك. الناس دي بتحبك، وعشان بيحبوك لازم تستقوى بيهم، لازم تتقوى بيهم. اللي جاي خير ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله اللي جاي احسن، اللي جاي احسن بحب الناس دي. الخطة اللي جاية ايه بقى؟ يا حاجة ايه؟ الله يسلمك يا ست الكل. ايوه ايه الاخبار؟ كل تمام؟ لسان طيب يا حاجة، لسان طيب يا حاجة. عزيزة فين يا حاجة؟ عزيزة ايوه ايوه. خلوش اللي جاب كمانة. لا راجع راجع تقيل انا ومصحف الله. يعني راجع ايه ابو الاجابة. اروح بقى اشوف الحاجة انا وجاي ماشي؟ حاجة اروح اصور كيف هالفيديوهات. السلام عليكم.